توقفنا عند كلام رئيس الجمهورية ناجي برشا رسائل للي يحاولوا أو لأبرز الأولويات للحكومة هذه، يقول إنقاذ الدولة من براثن شكون يتربص فيها بالداخل والخارج، عودة الحديث على حوار وطني لكن بشكل مخالف، يقول حوار سيكون شبابي وعلى غرار مخالف لما حصل في السنوات الماضية، لكن أيضا يستحضر صور من أعوان العنف اللي شهدها البرلمان وشهدتها قبة باردو، ويقول الأوضاع هذه اللي تحبوا نرجعوا لها ما تتفكروهاش وفكر بها بالحادثة تقريبا أبرز الأحداث والحوادث اللي صارت تحت القبة. تفضل. وإحنا توا في سياق الكر والفر، سواء في الشارع، فما شارع بشارع لحد يهبطوا مناصري قيس سعيد، لحد من بعده يهبطوا خصوم قيس سعيد. وحتى اللي اعتمدوا رئيس الجمهورية اليوم في خطابه هو تكتيك داخل في سياق الكر والفر والحرب والصراع المتبادل بينه وبين خصومه البارح رافعين شعارات، وفيها حتى شعارات يعني فيها كلام منابي وفيها كلام مسيء جدا، ورافعين شعارات أن ما قام به غير لا شرعي، ويطالبوا فيه من خلال الشعارات بالعودة إلى ما سموه الشرعية، العودة إلى الديمقراطية، وعبروا على خوفهم من خلال الشعارات هذه عن من إمكانية المساس بالحريات والحقوق. اليوم عاود رجع لهم إلى مسألة يعرف قديش يعني يعرف ماذا تعني عند المواطنين، لأنه يعرف جيدا أن الشعار الذي رفع نهار 25 جويليا يعني من بين الشعارات اللي ترفعت كان المطالبة بحل البرلمان، ويعرف الصور اللي عدها كانت هي الصور التي انطبعت في ذهن المواطن التونسي، لأنه قبل 25 جويليا الناس تتداول على شبكات التواصل الاجتماعي في الفيسبوك تتداول الصور هذه اللي هي صور صادمة، صور أثرت في برشا ناس، صور طبعت عمل البرلمان. التوانسة ولاو يحكيوا على البرلمان على أساس رذلت العمل النيابي. وما تنساش زادة اللي زاد ساهم في هذا هو انخفاض وتدني مستوى ثقة التوانسة في البرلمان بالضبط. في الطبقة السياسية عموما وفي البرلمان. اليوم حب يذكرهم، وهذا سلاح من الأسلحة اللي يستخدمها رئيس الجمهورية، خرج لهم الصور لتنشيط الذاكرة زاد حتى إجابة معزة على السؤال وقتاش باش توفى التدابير الاستثنائية، يقول ما زلنا في سياقها طالما أنه الخطر ما زال جاثم في المجلس النيابي وفي عدد من المؤسسات الأخرى، ويستعرض الصور هذه. هو الخطر مش يقعد جاثم إلى حين يا إما حل مجلس النواب والا تنظيم انتخابات تشريعيه، خاطر مجلس النواب مش يتبخر ولا يمشي باي طريقه يعني. وهذا يخلينا نطرحوا اكثر من سؤال على الاجراءات الاستثنائيه واللي تنرجعوا لها باكثر تفاصيل مع خطاب السيده رئيس الحكومه. لكن انا نتفق تماما مع سيناجي، لكن يظهر لي حان الاوان ان يتحرر رئيس الجمهوريه من لحظه 25 جويليا. نفس الخطاب، نفس المواضيع، نفس الطريقة عندما يحضر ضيف معاه، وإلا خاطر لازم نحطوا الخطاب نتاع رئيس الجمهورية اليوم في سياقه. اليوم يحكي أمام حكومة أدت اليمين وقع الإعلان على حكومة جديدة. مريت حتى رسالة إلى الحكومة الجديدة، ما ثم حتى خطاب موجه إلى الحكومة وهي حكومة الرئيس. يظهر لي اليوم معناتها لا هو توجه لهم وحكى لهم على اكبر التحديات اللي تستناهم، انقاذ الدوله من الفساد بالنسبه لي نفس الخطاب من براثن اللي قاعدين يتربصوا بها بالداخل وبالخارج. هذاك هو نفس الخطاب لا وخاصه انه اهم حاجه في توجه لاعضاء الحكومه فتح جميع الملفات دون استثناء. هذا اللي كان يقوله رئيس الجمهوريه من قبل حتى 25 جويليا ملاك، ما فيها حتى شيء. اليوم عندك حكومه، اكيد عندك حكومه، لكن البرنامج الحكومه ناخذ مكافحه الفساد، ماهوش باش يقعد شعار. اليوم لازمك سياسه لمكافحه الفساد. اليوم السيد رئيس الجمهوريه رايي وهذايا
معناتها نحكيو على مقام رئيس الجمهوريه. بالنسبه لي رئيس الجمهوريه ما يجاوبش المنصف المرزوقي كي يعمل خطاب وتو نحكيو عليهم بعد. رئيس الجمهوريه اليوم كان عنده ملفات واشار الى نور الدين البحيري واشار الى اختراق القضاء من طرف نور الدين البحيري. رئيس الجمهوريه اليوم دعا النيابه العموميه للتحرك، لكن رئيس الجمهوريه اليوم وهذا مطلب شعبي على الاقل نجموا نكونوا متفاهمين فيه، انه اذا كان عنده ملفات يقدمها هو للنيابه العموميه وما نقعدوش في الخطاب والشعارات. نجي نقطه مهمه على الحوار مع الشباب. الحوار مع الشباب هذا سمعناه حتى قبل 25 جويلية، لكن الشباب صحيح من الناس اللي مدافعين على تشريك الشباب في الحياة العامة وفي الحياة السياسية، ومهم أن نشاركوا الشباب، لكن بأي طريقة. وهل يعني الحوار مع الشباب اليوم ما لقيناش طريقة باش تشارك شباب تونس اللي هما ثلثي المجتمع اليوم، كيفاش باش تشاركهم الكل؟ خاطر نحكيو على الشباب بصفة عامة، لكن هل سيكون حوار موجه إلى الشباب فقط ويقع إقصاء بقية أطراف المجتمع؟ ودور المنظمات الوطنية ودور الأحزاب في هذا الحوار. يلا خليفة، عودة الحديث من جديد عن الحوار. كيفاش لقيت كلام رئيس الجمهورية اليوم؟ ثم اللي يقول لك لا يستقيم انه اليوم يرجع لنا بالسياق الماضي ويستحضر صور ويجيو مطبوعين ويوريهم للرأي العام التونسي ويرجع الحديث على الماضي، وقت اللي هو احنا في اللحظة الراهنة اللي نورمالمون نقطة الانطلاق نحو المستقبل. أنا أعتقد أنه احنا الآن نحلل ما هو موجود، لا نحلل ما نريد يا معز. ثم فرق وش نحبه احنا وش هو موجود الآن. قيس سعيد لن يتغير، يعني أنا مش فاهم، رجل يملك برنامج، اقتنعوا الناس ما اقتنعوش، واضح عنده رؤية وعنده برنامج، مش قاعد يعمل بالصدفة. انت وحدك حلت الحكومة قلت ها هاي ما فيهاش حكومة الحكومة المحلية، يعني الشؤون المحلية، يعني ما هوش يعمل بالصدفة، هو قاعد يخدم كل ساعة وعلمها، لا عنده برنامج واضح منظم. من أول نهار قال نتحاور كان مع الشباب، ما نتحاورش مع هذه القوى الأحزاب السياسية، خرجت بعض الأحزاب السياسية بما فيهم حركة الشعب وغيرها، مش تحاوروا يعطينا آلية كيفاش تحاوروا مع الشباب. هذا هو الفرق. احنا الآن نتعامل مع شكل جديد في إدارة الشأن العام. متفاهمين؟ ما نعطيكش، هاو قالك ما نعطيكش، وانا نطالب، هو يقول ما نعطيش وانا نطالب. هذاك فرق، وقتها انت وليت طرف فاعل في المشهد. احنا الان نحل، هذاك موقف بتاع واحد مثلا من حقه، هذاك طبعا حزب فكر غير. احنا الان نقيموا في وضعيه انه الرجل ماشي في برنامجه وطول، وحتى الاجراءات الاستثنائيه انا هكا نفهم تو كي نقيم فيه، مش انا نحب ولا ما نحب، نقيم فيه واضح. هذه الاجراءات الاستثنائيه ستبقى الى 2024 تقريبا في اقل تقدير، لانه الخطر الجاثم هو البرلمان، ما هوش البرلمان، الفساد عنده هو يعتبر البرلمان احد مظاهر الفساد اللي موجود علاش في البرلمان. 2024 مربوط التاريخ بنهايه العهده البرلمانيه. العهده نتاعو اي معناتها هو البرلمان من تحصيل الحاصل لا يوجد برلمان. تو ما نقعدوش نمثلوا الان فعليا لا يوجد برلمان. كان الشكل موجود يعني على المستوى عدم حلانه، ولكن هو غير موجود فعليا. ثم مجلس نواب تو، ثم اجتماعات، ثم مصادقه على الميزانيه. طبعا هذا موضوع هو واضح. انا نشوف كيفاش تتعامل معاه كأطراف سياسية، شأنك كيفاش تعمل. أنا نشوفه عنده برنامج واضح ماشي، أنه يقول لك أنا نتحاور مع الشباب. هي المجموعات الشبابية والكيانات الشبابية الموجودة في الشارع اللي ما همش متمثلين في أحزاب سياسية كأحد عناوين أو يشبه لهم حملة الرئيس قيس سعيد. اللي فهمته خليفة أنت معناتها الحوار سيقع في التنسيقيات. الشباب اللي قاعد الحملة التفسيرية هو موجود، هذا على كل يا كريم، موجود في التنسيقيات، موجود في مجتمع مدني، موجود يعني كأفراد موجودين. الشاكل اللي عاش بها حملة الرئيس قيس سعيد اللي هي حملة شرعية هي نفسها حوار. أنا مش مسمي احنا نصف، أنا ما عنديش موقف منه معه ولا ضده. احنا قلت لك أنا نوصفه في وضعية حتى الحكومة ما مشارككش فيها هو معاه، هو يعتبر هذه الأحزاب واسطة في السياسة، همشت أدوار الشعب، وفي الفعل الحكومي أدخلت الفساد وتحولت إلى منظومات واسطة لمنظومات الفساد. إذن هو بنى شكل جديد واضح الآن ماشي لهندسة حكومية جديدة. قيس سعيد ما فيهاش هو المجتمع المدني في الحكومة غير موجود. فيما يتعلق بمسألة الحوار، يبدو لي أن الحكومة هذه ستكون غير معنية لا بحوار سياسي ولا بحوار من أي نوع كان. فكرة الحوار مع الشباب كنت تذكروا مربوطة بالإصلاحات السياسية، ولا جستما يعني مربوطة بالهيئة اللي مش يشكلها رئيس الجمهورية يمكن في الأسبوع القادم بالإعلان عن تركيبة الهيئة السياسية اللي باش تعنى بمسار إصلاح المسار السياسي وإصلاح القانون الانتخابي، وأيضا فتح حوار مع الشباب. وهذا يعني قطع الطريق أمام الأحزاب اللي قاعدة تحكي على الحوار،
وربما يعني قناة الحوار اللي باش تكون بين الرئيس ويعني فيما يتعلق بالحوار قد تكون مع الاتحاد العام التونسي للشغل او مع اتحاد الصناعه والتجاره اللي تو مازلنا نستناو في قراءته الرسميه او موقفه الرسمي من هذا ما نتوقعه. هذا ما نتوقعه. دار اتحاد الشغل اليوم قاعد يدرس في ربما المرجعيه الدستوريه القانونيه ويبحث عن ربما معطيات لبناء موقف. كلمه مازال ما نعرفوش. يلا نمروا ماشي. راهو يلزمنا نعرفوا ان الحكومه هذه عمرها محدود في الزمن. ما زمن يعني ما نعرفوش حكومه مؤقته. ما نعرفوش يقول سنبقى في هذه المدابير دونك الخطر مازال جاثم. هو حاب يقول مربوطه بالاجراءات الاستثنائيه. الحكومه وهذا اللي قاله الرئيس. حكومه استثنائيه ارتبطت بتدابير استثنائيه. ما نعرفش انا رئيس جمهوريه كان مربوطه بالحرب على الفساد. هاني انا نجاوبك سيدي. حرب على الفساد ما توفاش الى يوم يبعثون خليفه. حرب على الفساد شوفها مع قيس سعيد. قيس سعيد يخلص تونس من الفساد الكل ما توفاش. حرب على الفساد مربوطه بالحرب نمشيو للبدن جاوبنا على هذا هو الهم الجاثم اللي يسميه ما توفاش. ها باش نخليكم باش نسمعوا الرئيس تاع الحكومه نجا بودن شنو قال فقط رونديفو القدره الشرائيه مع كارفور باش نرجع لك ناجي. يلا تفضل. كارفور المساند الرسمي للقدرة الشرائية. مرحبا بكم من جديد في هذا الموعد القار من رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. أوفر جديدة اليوم يقدمها لنا كارفور المرسى لارج شوا دو باتيسري بالطبيعة مع ضمان الجودة العالية. التفاصيل نشوفوها من بعضنا. الأوفياء مرحبا بكم الناس الكل في مغازتنا كارفور المرسى وين باش نكتشفوا مع بعضنا الستوند جديد نتاع الغيون باتيسري. باش نلقاو برشا شوا في لي جاتو في لي تارت في الحلو وفي لي غوفر. مصنوعين sur place sans conservateur pur beurre من عند les boulangers pâtissiers Carrefour. mais لا خلينا نكتشفوا مع بعضنا ستوند جديد. ايضا مازلنا نحكيو على لونجاجمون باكت فريشور تلقاوه في جميع مغازات كارفور. اذا شريت حاجه فريشكا وشكيت فيها والا حسيت اللي هي جودتها ما هياش تنجم ترجعها وكارفور يرجع لك فلوسك. تنجم معناها تشري وعينك مغمضه مع كارفور. وغدوه نتلقاو في نفس الموعد في رونديفو القدره الشرائيه مع كارفور. كارفور المساند الرسمي للقدرة الشرائية. استنيناها برشا باش تحكي رئيسة الحكومة نجلة بودن. اليوم تكلمت واستعرضت أولويات حكومتها المتمثلة في 5 نقاط أساسية. تقوم توجهات العمل لهذا الفريق الحكومي حول النقاط التالية. أولاً استعادة الثقة في الدولة، ثقة المواطن في نفسه، ثقة الشباب في نفسه، وهي ثقة لا تتحقق إلا بشعوره بأنه مواطن كامل الحقوق. ثقة المواطن في الإدارة وفي المرافق العمومية، ثقة المواطن في العمل الحكومي، ثقة الأطراف الأجنبية في تونس، الثقة في المعاملات، وهي ثقة لن تتحقق إلا بتطبيق القانون دون أي تأخير أو تمييز. ومن بين أهم الأهداف على الإطلاق مكافحة الفساد الذي يزداد انتشاراً يوماً بعد يوم ويؤدي إلى فقدان الثقة في أي محاولة إصلاح جذري وحقيقي. ثانياً إعادة الأمل للمواطن في مستقبل نتمناه أفضل من حاضره وماضيه، وتحسين ظروف العيش وفتح مجال المبادرة والاستثمار لجميع الفئات، واعتماد الكفاءة والخبرة كأساس لتحقيق هذه الأهداف. ثالثاً النجاعة في العمل الحكومي
مع ضبط أدق لوظائف الوزارات والمؤسسات العمومية وتطوير طرق عملها من أجل وضع شؤون المواطن في صميم اهتماماتها وتجسيد مبدأ المراقبة والمساءلة والمحاسبة واختيار الكفاءات الأقدر على إدارة الشأن العام وتنفيذ المشاريع والإصلاحات بمرونة وبثبات. رابعاً، التسريع في تنشيط الدورة الاقتصادية وفتح مجال المبادرة لجميع الفئات وخاصة الشباب وجميع الجهات وفي جميع الأنشطة. خامساً، تحسين ظروف عيش المواطن وقدرته الشرائية بالعمل على توفير خدمات عمومية ذات جودة في مجال التنقل، في مجال التعليم والصحة وضمان أمنه وسلامة ممتلكاته. نتوقفوا شوية عند الكلمة هذه. إذا أعطت تقريبا 5 عناوين عريضة لأهداف الحكومة، أبرزها مكافحة الفساد. قبل ما نبدأ في التفاصيل معز، ثم حاجة لاحظناها أنه ثم دي باج فيسبوك، وإحنا نحكيو على الخطة الاتصالية تو للفريق الحكومي ولرئيسة الحكومة. ثم دي باج فيسبوك تو ما نعرفوهمش اوتنتيك مش اوتنتيك. رئيس الحكومة بركة عندها أكثر من باج باسمها تويتر ايضا، لكن ما هماش فيريفي، ما صارتش الفيريفيكاسيون نتاعها. توا اللي قاعد يصير زاد الرؤساء او اعضاء الحكومه الجدد والوزراء، ثم دي باج تحمل اسمهم ما نعرفوش تابعينهم مش تابعينهم، قاعد دي كابتشور ديكران قاعده تخرج لهم اقدم. كيفاش نتعاملوا مع المساله هذه؟ شو لازمهم يعملوا اعضاء الحكومه؟ أول حاجة لازم تكون ثم خطة اتصالية، وخاصة خطة اتصالية رقمية. نعرف اليوم في تونس دور وسائل التواصل الاجتماعي، خاصة فيسبوك اللي هو أكثر وسيلة تواصل اجتماعي ولا موقع تواصل اجتماعي مستعمل في تونس. للأسف معناتها ديما تصير مشاكل من الجانب هذايا. أنا كان نجم نقدم نصيحة كاختصاصي في علوم تكنولوجيا الاتصال، أنه الساعة الفريق الحكومي يتخلى على لي كونت بيرسونيل نتاعو، هذوك يخليهم حاجات بيرسونيل، معناتها ما ينجمش يقدم برامجه كوزير ولا النشاط نتاعو كوزير على لي كونت بيرسونيل نتاعو. يعملوا دي باج يكونوا فيريفي، نلقاو فيه الباج الازرق هذاك باش نعرفوا اللي بالحق اللي هذيك الباج نتاع الوزير. ونفس الشيء بالنسبه لرئيس الحكومه. الحاجه الثانيه اللي نحاولوا انه نخلقوا خطه اتصاليه رقميه رسميه. راهو موقع فيسبوك رينا معناتها حتى نهار اللي قص فيسبوك رئاسه الجمهوريه اضطرت انها تعرض زوز لقاءات نتاع رئيس الجمهوريه على التلفزه الوطنيه وعلى يوتيوب، خاطر ما فماش فيسبوك. هنا لازم يكون ثم معناتها دي سيت ويب اللي هما يكونوا رسميين للوزارات هذوما، وتكون الاتصال الرقمي المفروض موجودين لكن غير محاينين، يا اما غير محاينين يا اما ما نعطيهمش القيمه الكامله في الاتصال الرقمي. فيما يتعلق بكلمه رئيسه الحكومه، هي كانت كلمه مقتضبه اذا قارناها بكلمات رؤساء الحكومات في تقديم الحكومه نتاعهم لنيل الثقه في البرلمان، لكن كانت كلمه مقتضبه. الحق ممكن لضيق الوقت ما ريناش برنامج. انا شخصيا ريت نوايا، ريت تطلعات فيما يتعلق بمكافحه الفساد، الاستجابه لمطالب الشعب، التحديات الاقتصاديه الى اخره. لكن ان شاء الله نعرفوا احنا ثم تاريخ مهم بالنسبه للحكومات اللي هو تاريخ 100 يوم بعد ما الوزراء يمارسوا معناتها نشاطهم الوزاري، وبعد ما رئاسه الحكومه بعد 100 يوم على الاقل راو برنامج فيه اهداف اقتصاديه، في نسب النمو، في نسب البطاله، في الاصلاحات، خاصه ان الحكومه هذه حكومه مؤقته ولا مع سيناجي. ما نجموش ننتظروا من الحكومه هذه انها مش تعمل اصلاح المنظومه الصحيه واصلاح التربيه الى اخره. يكون معناتها برنامج واقعي ويتقدم بارقام واضحه بالنسبه لهذه الحكومه. ال5 اهداف هذه بخليفه برشا اسئله كيفاش باش يتم تحقيقها، شنو هي الاليات في ظرف قداش من وقت، وخاصه البرنامج تفاصيله وقتاش باش تجينا؟ اعتقد انه المهمه ستكون صعبه واضح يعني، والتحدي كبير ياسر في ظل ميزانيه يعني تقريب في وضع مربك. يعني عندك جزء كبير من احتياجات الميزانية غير متوفر الآن، يلزم يفركسوا على الفلوس بطريقة أو بأخرى. ثم مشكل كما قلنا في العلاقة مع المانحين موجودة الآن. هذه الثغرات المالية كيفاش سيقع تعبئة الموارد في علاقة بالميزانية التكميلية وبميزانية 22.
واضح هذا الخبراء يأكدوه، وحتى متابعة مجريات الحياة اليومية الصعوبات في هذا الجانب كبيرة وكبيرة جدا. ما نجموش زاد ننتظروا في المدة الأولى إنجازات كبيرة. نعتقد ثم وزراء تقريبا أول مرة يباشروا هذه المهمة، وبالتالي يلزم مدة الوزير باش يفهم الملفات والتعقيدات والإدارة وغيرها داخل الوزارة اللي موجود. ثم وزراء عندهم شيء من الدربة الآن، ثم وزراء زاد موجودين كما قلنا وقع تجديد الثقة فيهم كوزير التربية أو وزير الصحة أو غيره من الوزراء اللي هم موجودين، هم قاعدين يسيروا في الأمور. ولكن ثم مشكل وتحدي كبير ياسر هو في علاقة بموارد الميزانية وبموضوع التنمية وبموضوع النمو. هناك مشكل كبير وهذا تحدي كبير ياسر. إذا أضفنا إليه مسألة المعركة متاع الفساد اللي يعتبرها رئيس الجمهورية هي الاستحقاق الأول والأخير، هل ستقدر رئيسة الحكومة على مجابهة هذه الصعوبات والتحديات؟ قادم الأيام نحكم. قادم الأيام والمجالس الوزارية القادمة اللي مش نفهموا هي فعليا بداية العمل الحكومي، ونفهم من خلالها التوجه الحكومة كيفاش باش يكون الأولويات وأيضا السياسات. نجي شو خلينا نتفقوا الساعة اللي عمر الحكومة هذه باش يكون محدد في الزمن. زي جد مرة أخرى في عمر الحكومة. تخليفة مش موافق. حكومة ظرف استثنائي مربوطة بتدابير استثنائية بالنص 117. وقتاش تشوف الأمر الرئاسي 117 يحدد تدابير استثنائية لمدة استثنائية معينة. صحيح رئيس جمهورية، صحيح رئيس جمهورية أي، والمنطلق كان الفصل 80 وتولد عليه 117. صحيح رئيس جمهورية اليوم ما عطاش يعني تسقيف زمني ما قالناش الفترة الاستثنائية هذه وقت توفى، لكن يلزمها توفى. الفترة الاستثنائية هذه يلزمها توفى، وهذاك علاش نقولوا الحكومة هذه حكومة عمرها محدود ومحدد في الزمن. به الحكومة هذه باش تكون بالتأكيد خارج بوتقة الصراع السياسي وبعيدة تماما عن خماضة الإصلاحات السياسية اللي باش يقودها رئيس الجمهورية في يعني عتاتر بوزيخ احنا نقولوا التوانسة، معناها يعني مسار الإصلاح، إصلاح الدستور وإصلاح القانون الانتخابي باش يكون شأن خاص برئيس الجمهورية. لا ما سيتجابه فيه، سامحني على المقاطعة نجي، والله ما الإصلاحات السياسية ستجابه بشارع آخر رافض بقوة سياسية. الحكومة هي اللي مش تتصرف في علاقة بالاحتجاجات وبالأحزاب والبيانات والاحتجاجات الاجتماعية والاحتجاجات المطلبية. مهام الحكومة المهام الاقتصادية هكا توكي باش تلقى هي احتجاج تقول أنا خاطين برا شوفوا يا خليفة. توا احنا نحكيو توا على يعني التحديات الملفات اللي مش تتحط فوق بيرو السيدة نجلة بودن. يعني مش تحل ملف التظاهرات وتطلب قداش عندنا مظاهرات مش تطلب، صاروا قبل عندها وزارة الداخلية باش تتصرف. شوف الأجندة نتاع الحكومة تختلف عن الأجندة السياسية، عن الأجندة اللي رئيس جمهورية معني بها باش تتواصل المظاهرات وباش تتواصل المسيرات والمسيرات المضادة. احنا اليوم نحكيو على المهمة الأساسية نتاع الحكومة. هذه مهمة جاءت من أجل أولا ساعة يلزمها ثم مهمة أساسية كبيرة. يلا بغياب خلينا من مكافحة الفساد. خاطر راي شوف شعار مكافحة الفساد. هذا شعار قدمه وزير رئيس الجمهورية ورئيسة الحكومة على أنه العنوان الأبرز لبرنامج باش يكون من أولوياتها مكافحة محاربة الفساد محارب على المستوى التشريعي وعلى المستوى الإداري وعلى المستوى العملي. به أما راهو من مهامها الأساسية راهي إنقاذ الاقتصاد. راهو الاقتصاد الوطني التونسي، المالية العمومية متاع البلاد هذه راهي مهددة بالإفلاس. يلا باش نرجعوا له ناجي باش نوعدك مع ضيوفنا باش نرجعوا له النقاش هذا واضح. السؤال اللي أنا مش نكتفي اللي هو سؤال، هل الحكومة هذه فالعمر هذه المحدد باش تنجم باش توصل تعمل هذا الكل ولا لا؟ به سؤال معقول. انا اتمنى لها تنجح ان شاء الله هو محدد يعطي فيها شهرين. كلنا نتمناو النجاح للحكومه هذه لانه في نجاحها نجاح لتونس. نرجعوا لنفذوا عدد من المعارضين والنشطاء السياسيين المسيره بتاع شارع على حبيب بورقيبه للتعبير على رفضهم للاجراءات الاستثنائيه اللي اقرها رئيس الجمهوريه منذ يوم 25 جويليا الفارت. أكثر تفاصيل في هذا التقرير. هناك
من سير الحبيب بورقيبة بالعاصمة، أين تنتظم وقفة احتجاجية رافضة للإجراءات الاستثنائية التي أعلن عنها رئيس الجمهورية قيس سعيد في 25 من جويلية الماضي، وتنديدا بالتدابير الاستثنائية المتخذة من قبله. احنا جينا من أجل مواكبة هذه المسيرة ولمعرفة مطالب أو الوقوف على مطالب المحتجين. لنتابع معا. سيادة الرئيس، ما تقسمش الشعب التونسي، تونس للكل، تجمع الكل. كنت أتمنى أن تكون رئيسي ورئيس كل التونسيين. ما عندوش الحق يجمد البرلمان، على هذا أنا جيت هذا شو فهمت منها الحكاية، أنا ما نفهمش برشا في السياسة. المطالب تعرف على رأسها المطالبة بإلغاء التدابير الاستثنائية واللي يعتبرها البعض انقلاب، معناها يعني إسقاط الانقلاب والعودة إلى السير الطبيعي لدواليب الدولة، إنهاء حالة الاستثناء والعودة للوضع الطبيعي. وبعدها نجموا نعدلوا في الدستور ونغيروا القانون الانتخابي ونجموا معناها نمشيوا في انتخابات سابق الأوانة، نرجعوا الأمانة للشعب. الوقفة الاحتجاجية اليوم بسر الحبيب بورقيبة بالعاصمة ضد الإجراءات الاستثنائية اللي أعلنها رئيس الجمهورية حضر عدد من النواب وأيضا من النشطاء من مختلف الأطياف السياسية التي تعارض الإجراءات الاستثنائية اللي أعلن عليها رئيس الجمهورية قيس سعيد في 25 من جويلية. عديد الشعارات رفعت اليوم من بينها عودة البرلمان، لا لا للانقلاب، وغيرها من الشعارات الأخرى. وبطبيعة الحال منذ الساعات الأولى لانطلاق المسيرة شهدت مواجهات مع الأمن نتيجة محاولة المحتجين اختراق الحواجز الأمنية خاصة المؤدية إلى وزارة الداخلية. طبعا التوتر الذي شاب المسيرة الاحتجاجية اليوم ينذر بأنه النسق في علاقة بالاحتجاجات قد يتصاعد في قادم الأيام. وتعرض الفريق الصحفي التابع للتلفزة الوطنية للاعتداء بالعنف الشديد من قبل عدد من المشاركين في المسيرة كما قاعدين تشوفوا على الشاشة، والمناهضة لقرارات قيس سعيد، وتم رشقهم بالقوارير، تم سبهم، تم شتمهم. يظهر لي شفناهم تصور تحشم ناجي، أقل ما يقال عنها وأقل ما يمكن توصيفها بأنها تحشم، لا تليق. الحاجة الوحيدة معناها كل ذنبهم أنهم قاعدين يأديوا في واجبهم، تو سامبلومون واش دخلهم هما. هذه مش أول مرة يتم الاعتداء على الصحفيين، خاصة زملائنا الصحفيين اللي يخدموا على الميدان. يعني وصارت اعتداءات بالعنف الجسدي، وفما حتى شكون اللي معناها يعني معناها تم نقله إلى المستشفى. في كل مرة سواء المخيم هذايا المناهض لرئيس الجمهورية أو المخيم الآخر المساند لرئيس الجمهورية، في كل مرة يتحط الإعلام في مرمى التجاذبات السياسية. يعني سمعنا كلام وشعارات، ثم كلام خطير جدا صاير تجيش ضدهم وهرسلة، صارت عمليات شحن وتجيش ضد الإعلام في الأسابيع الماضية. ونهار المسيرة البارح أنا سمعت بعض التصريحات لقيادات في أحزاب سياسية يشحنوا ضد الإعلاميين، أنت معنا وأنت ضدنا، أنت مع قيس سعيد وأنت ضد وأنت ضدنا إحنا. التلفزة تكونوا معنا تكون ضدنا، هذا هو كيفاش قاعدين يخمموا. التلفزة هذه والإذاعة هذه والجريدة هذه منحازين لقيس سعيد، وسائل الإعلام هذه ضد قيس سعيد معنا. شنو دخل الصحافي شو الريق هذايا؟ شو الريق هذايا؟ دعوا المؤسسات العالمية تشتغل على نفسها، يهديكم ربي. خليوا وسائل الإعلام بعيد على صراعاتكم السياسية. راهو اللي قاعد يصير مش معقول. يعني زوز صحفيين يخدموا على رواحهم البارح
يعني كادرور ومعاه صحفي يعني يضربوا فيهم بالدبابس وحجر يعني هذا لا يليق. اذا كان مش دخلوا الاعلام مدان تماما ومرفوض تماما. هو اللي معطى اللي عندي انه رئيس الجمهوريه اتصل باحد الزملاء من التلفزه الوطنيه للاطمئنان على وضعه في الجانب هذا. ملاذنا الاخير توا هو نقابه الصحفيين، هذيك النقابه نتاعنا اللي نسألها على نقابه الصحفيين ان تاخذ قرار جدي وعملي ضد الاعتداءات هذه. تعليقا على المسيره هذه رئيس الجمهوريه يقول بعد طواف القدوم وطواف الافاضه حان وقت طواف الوداع. غدا قالوا أنه سوف يكون يوم النفير الأعظم، ولكن ألا يتذكرون الأسبوع الماضي كان يوم رجم الشياطين، الشيطان الأكبر والشيطان المتوسط والشيطان الأصغر. ألم يكفهم ما رأوه بأنفسهم؟ وكيف جاء المواطنون حتى من خارج تونس بإمكانياتهم الفردية، ليس بالأموال التي توزع. يقال لا ليس لدينا أموال، اليوم توزع الأموال وترتب الأوضاع حتى يأتوا بهم إلى هذه التظاهرة. لدينا راجمات الصواريخ القانونية لم نخرج أبدا عن القانون، المعبرة عن الإرادة الشعبية. يلا معز تعليقك على المسيرة هذه وعلى اللي تقال فيها بغيفمون نمروا لما قالوا المرزوقي. إذا كان مسيرة 3 أكتوبر كانت مسيرة ناجحة لأنصار قيس سعيد، لكن ممكن اللي أفسدها تصريح رئيس الجمهورية اللي صرح أنه 1,800,000 هذاك غطى على نجاح المسيرة. مسيرة البارح عدديا كانت نجم تكون مسيرة ناجحة، لكن للأسف معناتها الأشياء اللي حصلت في المسيرة من اعتداء على الصحفيين، من شعارات بكل صراحة ثم بعض الشعارات رفعت اللي عندها لا علاقة ولا أساس بالديمقراطية. ما نجموش وقت اللي نسبوا أعباد ونشتموا أعراض أعباد باسم الديمقراطية، هذا شيء ما يجيش. نقطة سياسية مهمة في التنظيم نتاع المسيرة نتاع البارح اللي يوم أمس شفنا جزء، ما نقولوش المسيرة اللي تمثل معارضي قيس سعيد، هي كانت مسيرة تمثل جزء من معارضي قيس سعيد، لأنه حتى عند الأطراف السياسية والأطراف المدنية اليوم اللي معارضة إجراءات 25 جويلية و22 سبتمبر تجد حرجا أنها تتظاهر مع حركة النهضة. ويوم أمس كانوا أكثر الناس اللي حاضرين في المسيرة هي قيادات حركة النهضة وقواعد حركة النهضة. رينا حتى حزب العمال قام بالمسيرة بتاعه قبل بيوم يوم السبت. تنظيميا وهذا بالاتصال بمختلف الفرق الصحفية اللي نشكرهم اللي كانوا حاضرين البارح ملاك، تقريبا كان نفس التنظيم مع 3 أكتوبر، نفس المسار، لكن بأكثر شدة. كان التنظيم بأكثر صرامة. وقع إغلاق معناتها المنافذ الفرعية اللي تؤدي إلى شارع حبيب بورقيبة، ووقع خاصة غلق شارع محمد الخامس. ويبدو أن هناك كانت معلومات لماذا وقع غلق شارع محمد الخامس، أنه منظمين بعض المتظاهرين كانوا يعتزموا أنهم يعتصموا في ساحة حقوق الإنسان، لذلك وزارة الداخلية قررت أنها تغلق شارع محمد الخامس. نمشيو للي قالوا الرئيس الجمهورية السابق محمد منصف مرزوقي في كلمة ألقاها خلال تجمع الجالية التونسية في باريس، يقول أو يدعو كل الأطراف السياسية الفرنسية أنها تكون إلى جانبنا لتحقيق الديمقراطية في تونس. La France démocratique ne peut pas être en aucune façon à côté d'un régime dictatorial. C'est l'intérêt de la France et l'intérêt de la Tunisie que ce coup d'État raté se termine le plus rapidement possible. J'appelle nos amis français à faire tout ce qu'ils ont leur pouvoir, justement pour que cette parenthèse soit fermée et pour que la Constitution soit remise en selle et que le gouvernement et que le Parlement reviennent à la charge. J'en appelle ici, à partir de Paris, au gouvernement français et à l'ensemble de la classe politique française pour ne pas nous décevoir encore une fois et pour être de nos côtés pour qu'effectivement, dans le cadre de l'indépendance, bien entendu, de notre décision nationale, mais aussi on appuie à la démocratie en Tunisie pour qu'on en finisse le plus rapidement possible avec cette malheureuse parenthèse.
رئيس الجمهورية كان جاوب بطريقة غير مباشرة على هذه المطالب، يقول هي فضيحة لن ينساها التاريخ، ويقول أنه عدد من التونسيين ذهبوا إلى بعض العواصم لحثهم على عدم عقد القمة الفرنكفونية بجزيرة جربة. من الفضائح التي لن ينساها التاريخ ولن ينساها التونسيون والتونسيات أبدا دعوة أحدهم، وأترفع عن ذكر اسمه، إلى تدخل قوى أجنبية وممارسة ضغوط على بلادنا، وكأننا دولة بلا سيادة أو غير مستقلين. ذكرني بأحدهم دلاكورنيير، كان من ولاة الاستعمار في بداية هذا القرن، وكان له اسم مستعار رد بالك. بالفعل رد بالك. من كان يخطب بالأمس ومن كان ينظم الندوات ويدلي بالتصريحات اتجه إلى بعض العواصم والأحزاب والحركات أو الأشخاص لحثهم على عدم تنظيم هذه القمة بجزيرة جربة. به نرجع للزوز تصريحات خليفة، هل يستقيم أنه نسمع مثل هذا الكلام خارج الأراضي التونسية من رئيس جمهورية سابق؟ هو هذا الاحتراز الأكبر تقريب لكل التونسيين من تصريحات الرئيس الأسبق الدكتور مصطفى مرزوقي، وتقريبا قاعد محافظ على نفس طريقته في التعامل مع الشأن الوطني والمحلي في الخارج عبر وسائل الإعلام الخارجية. الانتقادات تتحول تدريجيا إلى تحريض على الدولة، مش موقف سياسي من وضعية معينة. عندك شخصيتك اعتبارية، رئيس أسبق تجي للبلاد موجود هنا، بإمكانك تلقي بمبادرة سياسية لحل حالة الأوضاع، تلتقي اتحاد شغل، تلتقي الأحزاب السياسية، تمشي لهذا تأخذ هذا. ما أنت في وضعية مختلفة عن مثقف ولا ناقد ولا إعلامي ولا غيره، ولو أنه حتى يبديها إعلامي من العار أنك تمزج بين خلافك وخصومتك السياسية مع رئيس الدولة لتضع الدولة التونسية في المحك. وقت تقول فرنسا فرنسا تميز بين قيس سعيد والدولة التونسية وغيرها، هذه أخطاء كانت تقام وقت بن علي. قلنا سيدي في وقت بن علي ممكن يجرى لك وما يجرى لك وسجون وديكتاتورية وكذا، فالناس توخوا هذه الطريقة. الآن هناك مسيرات في شارع بورقيبة، واستطاعوا الشباب المعترض على 25 جويلية 22 سبتمبر أن ينتزع حقه في التظاهر. هنا نتكلموا الناس، وتحية لهم لأنهم يعبروا عن آرائهم بكل حرية وشجاعة ويعبروا في الإعلام. احنا قلنا رئيس جمهورية مش معقول أنك توصف خصومك بألفاظ الحقيقة لا تليق بالذات البشرية، هنا نقولوا فيها. وقد تصل أي تدخل من تدخلنا احنا أو غير مكذا لمتاعب مقبولة، أما أنك تقول ما تعاونوش الدكتاتور، هم ما يعاونوش دولة تونسية في النهاية، ما الفائدة وما المصلحة وقت يجون نستعدوا السياحة أو مؤتمر في تونس أو غير. ثالثا سامحني ونكمل، أي تدخل أجنبي ما عمر الشعوب ربحت فيه. هون العراق تعني لليوم هاي هم دخلوا التزموا كان فيها دكتاتور وصدام وقاتل ارواح، هاي ليبيا تعاني، هاي اليمن تعاني. مستحيل تدخل اجنبي راهو مش يعمل لك الديمقراطيه. راهو حتى توا المواقف الدوليه الخارجيه فيما يجري في تونس مش لسواد عيوننا احنا في نهايه الامر. ثالثا هم يراقبوا حد متعاون فيهم انت لاباس، هم موجودين، هم هذيك مصالحهم يدافعوا عليها بالكيفيه. انت عندك شخصيتك الاعتباريه، مكانتك فؤاد المبزع ينتمي للنظام ما قبل الثوره وغيره، معزز مكرم في الدوله التونسيه وحتى من المواطن التونسي. ردود الفعل ويجي لهنا وادخل وعيش المسيره. هاك زار مبارك يخطب في وسط شارع بورقيبه. من بين ردود الفعل نقابه السلك الدبلوماسي طالبت بسحب جواز السفر الدبلوماسي لمحمد مصطفى المرزوقي. تعليق بسيط ونمر. انا يظهر لي مصطفى المرزوقي قاعد يخسر في كل رصيد نضالي وكل رصيد سياسي، ان كان هناك رصيد سياسي او نضالي. اليوم باللغه الفرنسيه وقت اللي تقول arrêtez tout soutien
لتونس. الناس هذوما لخصومه سياسيه معناتها ما يهموش، هو يتفقر الشعب التونسي، يتجوع الشعب التونسي، يصير ما يصير في الشعب التونسي، المهم قيس سعيد ما ينجحش ويسجل نقطه سياسيه مهما كان الثمن على قيس سعيد ولا غيره. شأنه الشعب التونسي في هذا ما لازمش ننساوها سي خليفه. وقت اللي كان منصف المرزوقي رئيس جمهوريه شنو صار؟ كنا في جنة من الحقوق الإنسان والحريات إلى آخره. شكون نظم مؤتمر أصدقاء سوريا؟ شكون حاكم أيوب المسعودي محاكمة عسكرية؟ شكون سلم البغدادي المحمودي؟ اليوم الناس وقت اللي في السلطة تكون عندها ممارسات، وقت اللي تخرج في المعارضة ما عندهاش الحق أنها تندد بممارسات كانت هي تقوم بها. نختم. ناجي تعقيبا على اللي قلته قبيله منذ قليل بيان لنقابة الصحفيين التونسيين. زملاء في نقابة الصحفيين توا معنا بعثوا لي زميلة أميرة محمد بعثت لي توا بيان من نقابة الصحفيين تقول فيه أنها ستتتبع كل المعتدين قضائيا بالاعتماد طبعا على تسجيلات الفيديو المتوفرة لدى الزملاء المصورين الصحفيين، وكذلك طلب تسخير قضائي الاعتماد على تسجيلات كاميرا المراقبة اللي كانت موجودة في شارع حبيب بورقيبة، وتدعو، وهذا مهم حسب رأيي، تدعو كل الزملاء للانسحاب من تغطية أي مسيرة أو وقفة احتجاجية يقدم المشاركون فيها على الاعتداء على الصحفيين وهرسلتهم، وتطالب المؤسسات العالمية بعدم استضافة أو تمرير تصريحات كل الداعين والمشاركين في تلك الوقفة والمسيرة في برامجهم. ودعت نقابة الصحفيين إلى وقفة احتجاجية يوم الخميس القادم 10 متاع الصباح قدام مقر نقابة الصحفيين. باش نختم يا ملاك، ودعوة أخيرة إلى السلطات القضائية أنها تتعهد بربي كل قضية تجيكم، يعني قضية اعتداء على صحفي ما تحطوهاش في القجر. علاش قلت لك الرئيس الجمهورية المعتل لديه اتصل بأحد الشباب من التلفزة الوطنية وعبر يعني عن تضامنه واعتذاره. لكن المعتدين بعد شويه نحكي على رئيس الجمهوريه موقفه. انا هو يعطي خليفه هذا معطي يلزم بعد شويه. يلا فكره هذا الاعلام يلزم يكون نتاعي مش نتاعك. ارائكم يلا يفضل تلقائيا وبسرعه بعد بكل قضيه بكل شكوى في اعتداء على اي صحفي. حاتم المليكي انا في البرلمان المجمد وفوزي عبد الرحمن الوزير السابق يكونوا ضيوفي بعد هذا الفصل.